رامي سامعني؟ سمعت سمعت. 17/5/2014. الله اكبر، كتيبة الرماية على العوالي تقوم بتفجير حاجز ابو نجيب. الله اكبر، استلاه. الله اكبر. ابو سيف تمام تمام ابو سيف.